ما اريد اشوفكم بمحلي. ليش؟ وثاني شيء روحوا اسالوا ابوكم. ويا سالار، قاضيها لعب ووجي. اريد شغل، انا اريد فلوس بويه. قتلنا الجوع بعد ابوك، ضل انت واخوك. يلا انت واخوك شوفوا لي شغل اشتغلوا. بويا على كيفك، هدي نفسك. شنو اليوم مدفوع علي؟ اول شيء يوسف عندك معوق ما يقدر يشتغل، وثاني شيء انا مليت من العمالة وشغل ماكو، يوم اطلع واسبوع قاعد، مليت. وثاني شيء وين اكو شغل؟ ما اعرف انا، اخذ اخوك وروح. يلا شوفوا لي شغل، اريد فلوس تجيبون لي. يلا. مليت. قاضينا بوجي علي، بس قاعدة بالبيت. تعال، انت جاي تسوي يا معود؟ ابوي حرق البيت علي، اريد شغل وانت تلعب هنا. تعال امشي، روح من هنا روح. السلام عليكم قلبي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قلبي، ما محتاجين عامل هنا بالمحل؟ عنده هذا اخوي، اريد اشغله وياكم بالمحل. حبيبي، أول شيء أنا عندي عامل، وثاني شيء هاي الأغراض ثمينة تريد.